الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بالف خير وصحه وعافيه ان شاء الله. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله الكريم. اليوم في هذا الفيديو جديد جبت لكم هذا النوع من الدواء اوبيناكس. هذا الدواء اوبيناكس عباره عن مشروب. هذا الدواء خاص بعلاج السعال. اذا كان المريض يعاني من السعال الحاد، هذا المشروب يعمل على علاج السعال الحاد. وإذا كان المريض كذلك يعاني من التهابات الأنف والبلعوم، وكذلك التهاب الحنجرة، وكذلك التهاب القصبة الرئوية والسعال الديكي. راكم تعرفوا هذاك واحد كي يكحب كيما نقولوا حنايا، واحد كي عنده هذيك الكحة ولا يكحب يدير الصوت في الصدر، في صدره سعال الديكي، يدير واحد الصوت قوي يعني تاع السعال، يقول له السعال الديكي والبوحمرون والسعال التشنجي. المهم هذا الدواء يعالج السعال، يقضي عليه نهائيا. الناس اللي مرضى بالسكر ما يقدروش يشربوا هذا الدواء، وبالنسبة للأطفال اللي أقل من 5 سنوات إلى أقل من 5 سنوات ما يقدروش يشربوا هذا الدواء. من 6 سنوات فما فوق يقدروا يشربوا هذا الدواء، لكن تتحدد الجرعة، تكون بملعقة القهوة الصغيرة، من ملعقة إلى 3 ملاعق في اليوم، وقت إلى 3 ملاعق في اليوم، 3 مرات في اليوم. وكيكون الطفل من 10 سنوات إلى 15 سنة، إذا إلى 15 سنة عفوا، تكون كذلك يشرب ملعقة صغيرة تاع القهوة هذاك الصغار، من ملعقة إلى 3 حتى إلى 4، كيكون واصل سن تاعو 15 سنة، يقدر يكون 4 مرات في اليوم. بالنسبة للحامل والمرضعة ما تقدرش تشرب هذا الدواء، لازم ما تشربوش مهما كانت تكون الحالة تاعها. إذا كانت مريضة تتجنب هذا النوع من الدواء أوبيناكس، تقدر تشرب دواء واحد آخر وباستشارة الصيدلي أو الطبيب إذا راحت للطبيب. إذا كانت معظم يعني كي تكون عندنا السعال نروحو نشريو من عند الصيدلي مباشرة، ما نروحوش للطبيب نقولون بلا ما نروح للطبيب أنا عندي سعال، نروح الفارماسي نشري وخلاص، ما نروح للطبيب لا والو، نروح نشري من عند لا فارماسي، هو يعطيني السيرو يعني الخاص بالسعال ونشربه في المنزل حتى نرتاح وخلاص، ما نروحش للطبيب. يعني بالنسبة للحامل ما تروحيش تشري هذا النوع، من تشوفي روحك هكا والله إذا كنتي مرضعة ما تقدريش تشري هذا الدواء إلا باستشارة الصيدلي أو الطبيب. هذا النوع ما تقدريش تشربيه إذا كنتي ترضعي، إذا كنتي حامل أو مرضعة. وهذه هي فوائد هذا الدواء. ذكرنا كامل. هذه هي فوائد هذا الدواء. وش حنقول لكم في الأخير، اللي يشوف الفيديو والله اللي شاف الفيديو يدير لي لايك وتعليق إذا أمكن، للتشجيع فقط، للتشجيع لأستمر في إنزال فيديوهات مثلا خاصة بالدواء أو خاصة بأي شيء يفيد الإنسان في هذه الدنيا. ليسونسيا وش حنقول لكم دوكا، تبقوا على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو قادم إن شاء الله. إلى اللقاء.